Qui est loin de l'administration, loin de, voilà, de l'entourage du club, بعيد. C'est impossible, il faut nous laisser travailler. من بعد chaque fin de saison, on fait les bilans moral et financier. Mais تجي ماذا؟ الساقي تجي ماذا نخدم؟ وتجي ماذا؟ Ils sont en train de nous saboter au début de saison. Est-ce que Real Madrid تخسر؟ Est-ce que برشلونه تخسر؟ Est-ce que البايرن de Munich تخسر؟ Est-ce que مانشستر يونايتد تخسر؟ Mais à la fin, mais يخدم المدن les bilans. العام لا يخلص العام. ايه وانايا هاي عطايا جوجيني انايا avec peu de moyens, avec tous les problèmes que j'ai trouvé في ال club. وين واش راني نلعب انا depuis اللي جيت انا ل JSK؟ ايا واش راني نلعب؟ نلعب الحبه. انا واش حبيت نقول ملال، مانيش نقول c'est vrai. ما كاش un terrain favorable باش تخدم. انا لو كان ماشي courage نخليها la rue، نخليها ونروح. علاش انا sacrifier؟ انا عايش 24 سنه في الالمان، نجي لهنا نتمرمد ونتعب وندابز، je risque ma vie, je risque الاخر. علاه؟ قول لي علاش، قول لي علاش. Et c'est l'amour de بالك de pays. Mais de l'amour خلاص، même l'amour du club هذه خلاص، parce que انايا ثاني انا عندي قلب، انا عندي فاميليا، انا عندي الاولاد، عندي tout ça. انت تعيش شحال عندك في l'Angleterre؟ ولا تعيش في l'Angleterre؟ شحال عندك في l'Angleterre؟ كيما قريب شويه اكثر منك. وشحال عشت في الالمان؟ Voilà، انايا 24 سنه، عندي ولاد، عندي مراه في الخارج. Pendant هذه la période هذه la pandémie ما راحش عام، parce que ما نقدرش نخلي في الوقت هذا الاخر sensible, je peux pas laisser ال club. Ça veut dire نستناو ت reprendre la saison، ما reprend ش début de saison، لازم ت recruter les joueurs، لازم دير les joueurs les stages, tout ça، لازم توقف. هذا c'est un sacrifice، لازم sacrifice. Un petit question, Mellal. Petite question très importante. Vous me reprochez. أنا يقول لي qu'est-ce que vous me reprochez? Reprochez-moi quelque chose. لا خدي هذا. Qu'est-ce que vous me reprochez? يا vas-y. Monsieur ملال. Reprochez-moi quelque chose. Monsieur ملال. مالك، اسمح لي دقيقة. Monsieur ملال، merci, merci. صفصافي، la question من فضلك. نعم. Bon، السلام عليكم، أزول. أزول لك، السلام. صافي. بوقال، الله يسلمك. بوقال، moi je te pose une seule question. نعم. ما تهضر هكاك، on a l'impression باللي وحدك diriger la JSK، و d'un côté tu donnes un discours بلوك جانا تخدم. Donc ال problème يقول لنا من c'est qu'il y a une mésentente au sein de la classe dirigeante de JSK. وكاين صح ولا زعما تينا ولاش les problèmes كي la mésentente. Le départ, l'installation unique, il a été faussée au départ. Il n'y a pas une clarté. يولا كاين ديال دريمن، يولا كاين تساوي ديكويري دريمن. Tout ça, ça crée un climat de méfiance, un climat de mésentente. اربط شغل المرور الطابله خاطرش يود زميرة كيني كتير تحمد راه JSK, ça c'est faux. وزميرة داخلة تنيني باللي اسباب ويحمل على JSK. JSK لك اللي يحمل، يحملنا JSK، يحملنا JSK. Voilà، غادي يحملنا JSK. اجي جد هضره حملنا JSK. وكان حملنا JSK كي تصوت غير la JSK. OK، الاخضر سادي على الاخضر، معليش معليش. Monsieur ملال، monsieur ملال، انا راك parce que مدي les Algériens وكل مدى وين يون le poste, la responsabilité باش تستهمن، ماشي باش تسكن خدم، تفهمها؟ ايوين كي دينا باش سعان الحاجه. Bien sûr. Mais ils ont jamais cru que je vais réussir. C'est la réussite qui les dérange. Oui. Parce que الحوصي قراين، parce que c'est la réussite qui les dérange. Jamais. Parce que الناس واقي يساد عمين النفس الطف يطف وقال la JSK وقال la JSK. Ils pensent comme ça. ماشي c'est la vérité. ماشي حمل انا كاينين الخدمه فوس كفوس مع والو. Les moments difficiles, les moments le recrutement، ولاش حتى يوان، ولاش حتى يوان. كاين تشكا غاسن des invitations، jamais وسان، jamais وسان، jamais jamais وسان. L'invitation, justement, je vais surtout l'invitation. ياريشان قال لك monsieur ملال il a fait une réception. راني في الاخر. كاش منها؟ اسمع، هذا يا هشام مع فخر منك، كان صاحبي هذا، انا كنت نبيع له طوموبيل باش نحكي لك، انا كنت ماشي اللي كي يقارن. نريد ما كاش منها، انا نعرفو، انا سنغ خيرك خدمة يدس شركيين relation commerciale تنقراتيز انت سني كي نسنا نريد، je sais de quoi il est capable. C'est faux, c'est archi faux. قبل ما كيني j'étais pas actionnaire en 2018. D'ailleurs, tu n'étais pas actionnaire. C'est vrai que كان l'intervention ينو ما سمحوا تكمل l'intervention، بعد هضرت ديما لك l'accident, pas de souci. مقل يا اخي نياك يولو زميلات ديالي بدو تحمل راك شي JSK, ça c'est faux. ويا الداغم زميلات لازم تحق بدو حملنا. لا لا، كذا تحمل، لا ديني عايره ولا خايك ديني عايره جاد مسلايه خايك ديني عايره. ودي جرات. كنحمل la JSK ويكي كنت تصوت غير كاينه la JSK، كنت تروح كاينه la JSK. Non, c'est pas جات مسلايه، non, الا قيس الفاتزر تاعنا فاتزر les vérités غالا. روح ذاك السلعه، روح. هاد ندم ياك، هاد ندم par exemple ازلاف il connaît rien au football. يوساد سيد فيس les personnes dirigeantes, c'est un actionnaire simple. C'est un actionnaire simple. Il ne peut même pas décider de quelque chose. وينا يتريمي يخدم النميمه، يخدم الفتنه entre les dirigeants et les actionnaires. يسين اشمك يسكا que lui il est ال football كتسنى شحال يلعب les joueurs ديال تاعو والله ما يزرع، فهمتي؟ Et encore اسمي les moments difficiles ني la JSK هاكا في la JSK l'intérim شهر اي غا il a quitté اي غا يولي غا يولي. نكوني ذاك كاس وانا غادي تسمى الكاس الكاز يسمع الديق ناطف JSK كاين هذه يول بعد مثق عدد هذو غنقدم les bâtons dans les roues. نعم، شي ديال كاين ماشي ديال كاين. يبقى كتحب تحمل الميسنجر اكشم ذي الميسنجر ابو سعيد ميسنجر. مقال دور اكيد نقول on a besoin d'un club uni ياك les dirigeants. S'il y a des mésententes, s'il y a الحوايج تسمى ما كان نقول نصوت راك تحكوا حاجه من هذا راك تحكوا زاد en 58 de Gaulle يروح يغادر ال pouvoir, il a développé un discours كل يوم داش سينيا يوم سينيا Algérie algérienne وهذا سين Algérie française وهذا سين Algérie musulmane. نكون نصوتوا على JSK كل يوم كي تاكل JSK يلو. ماشي JSK. ارجع خير نكون مقل il y a des règlements, il y a JSK, c'est une société sportive par actions, c'est le CSA qui est actionnaire majoritaire. رحت لمور الطابله نتفاهم الكراون. كان يدير قمه كاكيا ارجع كاين غير بس قمه كاكيا vous pouvez pas زعما t'avancer déjà كنتيني ارجع كاين سمعي كانت تكمل ولكن كنتي كي تخدم تسوالي rétroviseur تمقرو درت شي قلال مقد ورزدات ام كتافونسي avec les situations, c'est les conflits. اي فهمت كان كتافونسي avec la situation. Des solutions, bien sûr. اذا شوف tous les conflits اكيد كان ولكن ولا غير سمحي لكم ولكن شوف يا tous les conflits dans le monde finissent autour d'une table. La guerre mondiale تفرا دي الطابله. Alors les problèmes JSK تفرو دي الطابله كيف غادي. On n'a pas les problèmes, hein. Ils nous ont créé des problèmes. On n'a pas les problèmes. Ils nous ont créé des problèmes. On n'a pas de problème. مثلا غيونا يخدم شيني ذا جديد le président du CSA, il est nommé comme انا قد زران وقلان tout ça. وين il a comme objectif كي نقراو parce que كي نجي les dérange الا كتزهر شو الا كتزهر شو قلنا في les rideaux الا كتزهر ماشي la façade تولي غير الصح شو قلنا سي في la façade ني كي تيري في Le public JSK, il peut pas attendre un seul son de cloche. وبسلا راك تشيني نسلي وياك الا خاص نسلي ياك les dirigeants هكا ولا شكون يكسب الحق يون باللي يحمل راه JSK في اسا يزمن يونا ديني باللي عيبود يحمل راه JSK يزمن يونا ديني باللي ونات ازلاف نيا ريشان كتشيني ياك تحمل JSK بصح la manière ام كي تخدم كي ديبلي. اقيك ملي تخدمهم avec des situations, c'est des conflits, la désunion totale. Y a pas ماشي نكوني ماشي نكوني ديك نكوني خلانا نهضر conseil d'administration, je suis le président du conseil d'administration. ماذا سن les actionnaires خدمنا ستينا في la direction نوثني زعما ولا شي la direction القيم ذي فارا la diffamation de tout le monde, l'opinion, est-ce que c'est normal? يا ال bureau il est ouvert du matin au soir. ذا شو يعجبنا ذا شو يعجبني ذا شو يعجبنا هكا ني غاس كيني j'ai chargé maître Kana depuis mon arrivée, la première année ministre de la JSK, j'ai chargé maître Kana غادي يجمع les actionnaires نقيم autour d'une table وجينا دروحن parce que ني غاس الا قتلوا augmenter ال capital يكون يولاد يوسع الجيب ولا ياكل il y a que les 4 نا 5 actionnaires يخدمن مونا ils ont fait la JSK les moments difficiles. ولا سند هنا. كتيني خدمي conférence de presse في ديك les noms les actionnaires غير تفرم داير le mot actionnaire sans dire les. الا كديري il faut املا JSK c'est vitrine. JSK نساد نخدم les conférences de presse نساد les plateaux. شوف هكاك مقلب من ذاك ترى ما نياك JSK c'est une vitrine مدينا كوزم داشي كلان JSK بصح ما تغمض JSK c'est pas le mur de Berlin وتولي غير شهاده ولا شنو يعدي ولا شنو يواليك يا خويا إني تقاد les actionnaires فكا غد les noms les actionnaires يا كل يوم في دي شحال يفكا لكن كوزني كوزني يهضر ما سوس ما ذاك كثير actionnaires. Merci. كل يوم سي سميز كل يوم شحال يديبوير فكد les bilans, c'est important tout ça. كاد les bilans ينو زعما ما تيكزيستي les bilans غالا depuis mon arrivée تيكزيستي les bilans زال les 8 ans في ولاش les bilans ياك depuis mon arrivée تيكزيستي les bilans زال نبقى نخدم كون نخدم dans la transparence totale. نسيك ça veut dire une gestion à une société ماني كان لان واقف نيكا عندها لا نسمي لا نسمي les actionnaires كيس تسعة les bilans غاد فكنا les bilans. من لا الفاكس سيريوس الحاجه est-ce que خاطر الا دام داك اللي نعم الخير هناك اسميس ياريشان, il était un ami à toi avant. ايه. الا دام داك ليك est-ce que كتشيني proposé ياريشان انخدم كيذاك انا معاون كش تسعيد شي تسعيد كدريمن انت يسعى شي ساعه اتمعاونم اتخدم la JSK فهمم. قبل هذيك الشمال على JSK زا ياريشان دي فرنسا نملال دي فرنسا نسوى القهوة ياك كينيا c'est bon la JSK ما تبغى تعرف les actions ينو ما بغا تعرف les actions ينو اك تزنزخ نتسا personnellement ياك كيني c'est bon, j'ai نات خدمة la direction, beaucoup de problèmes, tout ça. Il m'a conseillé, fais attention, l'entourage يوعى t'es éliminé, tout ça. فهمتي دامك الاواني هاد النهار كان عاد la fin 2017. 2017. فهمتي دامك voilà la fin 2017. Ça ومن بعد l'année 2018, l'année 2018 يساولي مي كفى ال parcours ما هناك يا اخي يعطيك الصحة وجع غير وجع غير تسلكر l'entourage يوعى تكسب وكاد النيا دوا ديال ال vestiaire وكان دي تيركريتين وكان. Ce qui est important, c'est ça. خاطر تقارد خاطر مي سي غا سي غا خذنا يعني. مصطفى. مصطفى دقيقه برك موح سعيد le joueur تاع JSK حاب يدخل راح حصل اسمح لي دقيقه موح سعيد. طلع جمال معاه. روح Messenger لا l'invitation, appuie l'invitation ou bien روح على الفيسبوك تسافر الكاميرا. 10 minutes rapides. رحموني حاب يطلع. حسن حسن دقيقه. ام لا. حسن. Oui, question كان كيما ولكن مي تقارن بلي JSK تغاد Alger بغان Alger لو j'arrive pas à assimiler داك الشيء داك. اسمع ذاك السمع شو تورا pourquoi il y a un conflit, il y a. Il y a certains moments خلقان les pages, les réseaux sociaux, les pages Facebook pour mettre de la pression physique sur la direction. شغل ما تخلص ما تسوينا لا هذيك تبان contre la direction, نخدم la pression, la direction استغلظن l'opinion publique. C'est un peu des joueurs يظل عاد كان شويه كان يظل 24 heures, un peu des joueurs يونيز on l'a qualifié لحد السيتي, tout ça. شو خدمت les pages هاكي ال joueur نيد بوين il n'est pas qualifié, يدير الحقيقه السيتي يلعب la coupe. من الغاشي تمنا هذا الشيء من الغاشي تمنا. Tu n'es pas là pour interdire aux gens de s'exprimer. Il est faux, il est juste. Je l'ai interdit. Mais ils sont en train de faire la diffamation. Ils sont en train de faire la diffamation. Les gens, Miguel. Répondez la question. لا لا. زاد ويجي سوا سيدي joueur. ايه ويجي ساعة 200 000 fans, tout ça. ويجي زاد تمانيبيلين même les joueurs. Les joueurs, ce sont les joueurs يلعبنا اسيدي 10 مليون غاد نكتب فلاك نخدم la pression في l'entraîneur. بعد شعلي بعد يلعب. اوه لقد إلا قد زاد شوي ضرون إلا قد زاد. Tu répondais à la question qui te posée. Les gens, les savoir. 17 ans, 18 ans, c'est facile à les manipuler. Les gens mûrs, وكذا يكتب طبعا les réseaux, oui, ça veut dire une gestion, ça veut dire qu'est-ce que c'est qu'un club de football, le symbole, l'identité, سنناش تاقي mais les jeunes كي نتوما سنناش تاقي تبعا les réseaux sociaux, les pages كي parce que كاين en tant que personne وتخلي صغارها تكراي دائما. Voilà, كاين je donne pas d'argent. موقع قبل تروح دينايا répondez-moi كان la question مثني الاول JSK d'Alger. Je voulais savoir de مقصودك ولا. يا راه كاين تهضر تمن من الوقت تهضر كي قلتو لا غادي ولا la polémique. ميمي ميمي. ولا شو غير. ميمي posez question. حميمي حميمي posez question, oui. Petite question, le projet du centre de formation de la JSK Angaipol vers زراغ من مي ايلدي le nouveau stade كي تيزي وزو ذاكي. Ouais. Pour les jeunes. Le nouveau du stade Tizi Ouzou. Qui je ne crois pas à ce projet déjà. Ça fait plus de 2 ans. Depuis mon arrivée, j'ai demandé une enquête économique. J'ai écrit au ministère de la Jeunesse et du Sport. J'ai écrit à la présidence. Jusqu'à aujourd'hui, on n'a pas eu le retour. Concernant le centre de formation, c'est le groupe Civital à sa tête. Issad il a annoncé officiellement تولم ذا شكران ملا العيس والسناكي ان شاء الله هذيك فوكا parce que سكمي دي فضاني لا les problèmes نيت les problèmes de justice, tout ça, mais on va relancer ce projet. Ce projet, ان شاء الله قراد mars, avril, mai, ان شاء الله il va relancer le projet. Je pense que Issa le groupe Civital, il est crédible. Voilà, il a annoncé professionnellement. Donc, il y a toute la paperasse, tout ça. ان شاء الله, prochainement, غادي يبدو le centre de formation. ملال حبيت monsieur ملال, bon courage. Merci beaucoup. نعم. من نهار جيت نتايا شحال من entraîneur جبتو راحوا؟ جبت à peu près جبت واسمو جبت سعدي جبت بوزيدي بوزيدي جبتو غير pour 3 mois من بعد جبت ديما من بعد جبت زلفاني لا لا جبت ديما بعد جبت فيلي بعد زلفاني, voilà, à peu près ستة. شكون فيهم هدايا اللي جبتو ما غلطش فيه خدمه مليحه؟ Non, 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 non. انا نهار جبت les entraîneurs هذو سعدي قال لك انايا je peux pas continuer, اسمح لي, je peux pas continuer. ومن بعد بوزيدي جبتو pour 3 mois pour assurer le maintien. جبنا ديما. Pour un projet de formation. ومن بعد مع ديما كاين حوايج ما نقولهمش en interne, c'est pour l'intérêt de l'équipe. حبستو، فهمت؟ وحبستو ديما قلت هذا ماشي، من بعد تولي ولا عندي علاه نحيتو، بعد تعرفوا. ومن بعد جبنا فيلود pour الاخر، pour atteindre les objectifs تاع اسمو تاع la Champions League d'Afrique، تاع championnat. نهار صار l'envahissement du terrain بداو شويه الاخر، بداو شويه la pression بزاف، بداو يسبوا les joueurs، ياتاكيو الاخر، il veut quitter. جبنا زلفاني. Par exemple, un bon exemple تاع جمال مناد اللي كان صاحب عيبود. جمال مناد عنده كيما يقولوا normalement تعطوا له la chance. روح. دقيقه مناد، هنا في l'Algérie نمشوا بزاف، انا حتى هنا في الغربه هكذا، ما نخبي عليا ما نخبي عليك. علاش مناد ما عطيتولوش la chance؟ يا دوك يعطيك الصحه، يعطيك الصحه. لا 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 لا، ما كاش منها. دوك نقنعك، ما تعرفش الحقيقه من قبل. دوك نعطيك الحقيقه، راح يكونفيرميها لك عيبود. من قبل ما نجيب ديما، شكون كونتاكتيت؟ جمال مناد. تفاهمت عليه، تفاهمت معاه كل شيء، اشحال دراهم، وين نديرو stage. قال لك يلعب الماتش تاع البورتغال نديميسيوني، ومن بعد ما ديميسيوناش. خلانا ما ولا ما يريبونديش. اسمع، هو اللي خلانا في الطريق. انا جبت منا، تفاهمت كلش معاه، دراهم، ونديرو stage، les joueurs اللي نجيب معاه، ومن بعد ما ديميسيوناش. عنده شوف مدان. اه. ساعه السبه شغل يبغى. لا، سبا قال لك l'équipe nationale ما نقدرش نخلي ماجر و les indemnités تاع الاخر. ماشي بالك يوجد خاطر la région. خاطر هذا la région الناس باك انا خاك il a donné l'accord، تفاهمنا دراهم، تفاهمنا كلش، علاه ما جاش؟ ومن بعد خلانا sans entraîneur على بها الوقت هذا. املال. الوقت هذا il avait un contrat، il avait un contrat avec négociation مع ديما ومع هذا l'entraîneur اللي راه دوك مع واسمو، مع دينيس لافان. دينيس لافان ما تلقاتوش l'équipe، كان حاكم centre de formation تاع Le Havre، ما تلقوش وجبنا ديما. بوزيدي. انا personnellement قلت لك on تفاهمت كلش مع مناد avant ما يجي الاخر. انا عطيت la priorité les enfants du club، ومن بعد هو اللي خلاني في الطريق. فاك سقسي غف بوزيدي، بوزيدي نعناع ربي ما يبغى la question كي بوزيدي تبوز بوزيدي comme roue de secours ناغ يعني بوزيدي comme roue de secours ناغ est-ce que un contrat يعني اسكواس ناغ عامين ناغ 3 سنين؟ غادي هذاك il faut respecter l'entraîneur quand même. Non, je veux dire ماشي يعني. Non, il ne faut pas parler le langage de la rue. Bouzidi, c'est un ami, c'est un ami, c'est un entraîneur. Il a fait une déclaration. يتقرا تسوكو يمكن يجي يحصل اساكي au lieu ابقى مع sans entraîneur. J'ai appelé Bouzidi وساد لعب فيو. Bouzidi, il a fait son travail. الحمد لله. Je me suis pas trompé, laisse-moi parler. Je me suis pas trompé, pas de Bouzidi. Il a accompli sa mission. On a installé un autre entraîneur. الحمد لله, il est en train de faire un bon travail. إن شاء الله, c'est le meilleur. إن شاء الله, c'est le dernier entraîneur, on va opter pour la stabilité. إن شاء الله. Parce que ويڨي, même ويڨي, les joueurs, ils sont adaptés à sa méthode de travail. C'est quelqu'un qui est compétent. ان شاء الله على الخير اللي نقرانا ومن بعد. ان شاء الله بوزيدي. La stabilité et quand, mais c'est difficile, la mentalité algérienne ماشي كيف l'Europe، ماشي pas la même chose que l'Europe. L'Europe تولينا long terme، لا تولينا long terme, c'est difficile, c'est difficile, c'est un entourage très très difficile. بوزيدي كاين vraiment j'ai concentré على بوزيدي comme un JSK, comme un JSK, un club تاع JSK، ماشي ادناوي un entraîneur تاع 3 شهور ناغ شهرين. JSK زاد باللي c'est un symbole, normalement ما نجيبوش. الا وين on n'a pas un entraîneur, on peut pas en 24 heures. Il y a une transition, on peut d'un entraîneur pour la transition avant de conclure avec un autre. Où est le problème? Oh, où est le problème? معليش، merci مصطفى، merci monsieur ملال. جمال، السلام عليكم. سلام. عندك. بصح انا سمعنا. مصطفى. يا جماعه، 5 minutes، ça m'a vraiment ça m'a fait vraiment un grand plaisir. 5 minutes كان. قبل ما تروح، سليغ شويه à peu près l'un des questions تدو غاتي دينا نانتي الحباب نداكي. معليش. Parmi les questions. قول له شكون انت، جمال، قول له شكون انت. ما كان لها parmi le centre formation اثان سليغ باللي ان شاء الله اديوغال ربنا ان شاء الله. الزول في الاول. Puisque la région la Kabylie, la région la Kabylie ذورار لا les jeunes لا la patte لا les talents سينا ان شاء الله هاد ربي يعني بغات exemple كذا بها شويه les U21 la JSK en ce moment خدمن des très bons résultats. Ah, parce que c'est pas que les U21, on a des U19, tout ça. Depuis mon arrivée, 2 ans et demi, je un projet de formation. J'ai remis la JSK sur des bonnes bases. J'ai donné beaucoup de moyens pour les jeunes. Il y a la résidence, il y a le restaurant, il y a le transport, il y a tout. Il y a 3 ans. C'est pour cela que un peu de on a déjà eu joué en équipe nationale. C'est déjà quelque chose. Encore, on a beaucoup de jeunes joueurs talents de l'équipe. Maintenant, Hadid, 18 ans. Il est en train de s'imposer. ادو غالا les entraîneurs سليغتو لا هضرنا في يوسف بوزيدي، monsieur بوزيدي تنض باللي ثلاث تنض سي مصطفى يساد pour une durée déterminée يعني. يساد يعاوني، يساد يعاوني monsieur بوزيدي. Voilà. Le temps de neuf entraîneurs. لا معنى les derniers temps قبل ما يروح بوزيدي ودينا بلي نكوسير داك الخدمه 3 mois 2 mois. Voilà, c'est vrai سيني. Voilà. جات كمل حسن. بوزيدي بوزيدي، لا لا، 2 minutes كان بوزيدي، اسمع، بوزيدي il aime la JSK، يبغى يقيم parce que عجبت ال groupe. Non، يعجبت، لا، يعجبت ال groupe، يعجبت ال groupe، فهمني، تاع Personnellement, monsieur ملال، نكي توالي سيري بعيد لو كان يقيم بوزيدي mais كان ناوي un autre entraîneur puisque يخدم les résultats positifs. Voilà، دار les résultats مليح. لو كان يقيم ومن بعد l'entraîneur قلت l'entraîneur انت ça dépend les résultats، لا les résultats يقيم ولا. لا لا، ماشي لا والو، non non non، كيني je pense pas كيكي tu يتفهم parce qu'il y a un compromis qui a été signé entre moi et Bouzidi. Bouzidi يقيم toujours, c'est quelqu'un, c'est un ami, c'est quelqu'un que j'aime. Il me conseille, ما حوايج على les conseils parce qu'il a de l'expérience dans le football. Ça, mais كي نساقي يدونا دينا كي نساقي ما نهضر ناكل الغاشي les résultats, les résultats. Mais les résultats, les objectifs, c'est à la fin de saison. On vient de commencer, c'est pas 3 4 matchs. ولا les équipes يقبضان. Vous êtes bien, les matchs, tout ça. Parce que الجزائر, il ne nous laisse pas travailler. Le problème. Bien sûr. Dernière. Non, non, Mustafa. Non, non, Mustafa. جمال، dernière question صغيرة. جمال، merci. جمال، merci. الله يعطيكم الصحة كيما راكم. Monsieur ملال، monsieur ملال، أقلنا كي نزرى باللي toujours un système corrompu، soit الحكومه، soit les اسميسن les actionnaires. كي الشعب il faut que اتفهمن باللي il faut que شويه الوقت باش تافونسي، ماشي la résultat ساكي ساكي ساكي، non. Les actionnaires كي. كمل كمل monsieur. Les actionnaires كي تضرب ال pouvoir تويا ال pouvoir تويا لا président لأنه كذا علي voilà c'est خلاص كسن voilà يا سجلنا حتى ينادي يخدم c'est à l'image du pays وخلاص. إيه سمحتي لي، avec un grand plaisir, Inch'Allah, prochainement, on va se fixer un rendez-vous. Je suis là pour répondre à toutes les questions. Sans, Merci. Merci, monsieur Mlal. Voilà. Merci, merci, monsieur Mlal. سمحتي لي كان لا. ما الا وانا غلطان يسمح لي. Bien, très bien, تعدى très bien, merci. والله formidable. صح la prochaine, merci monsieur. ان شاء الله صح صح ميرسي. سمحوا لنا بك كان هيا دوكا انايا هو من الساكسوني. واش يقول لك كاش ان شاء الله نعاودوا ندخلوه ونبوزيو les questions. حسن شو لعبك؟ انا كنت حاب علاش شغل حبيت نكمل واحد لا كنت حنكمل واحد les questions شغل هربتوني منه. معليش عندها وقت ثانيك، عندها وقت ثانيك ماشي لا علاه هذه l'affaire تاع بوزيدي c'est très important. بوزيدي جابو comme un entraîneur. علاش قلت له انايا جبتو يما comme une roue de secours؟ قال لي لا هو صاحبي ما جبتوش comme une roue de secours. Non، بوزيدي جابو comme un entraîneur ما تفاهموش ومن بعد دار la déclaration في التلفزيون قال لك بينو غير الخير، بصح ومن بعد خرجت الهضرة في الصح في التلفزيون شفناها قال لك بوزيدي attaqua ملال في وقيلا في الشرع باش يعطي له دراهم. يا خو هذه est-ce que سمعتها من الميديا ou bien سمعتها officiel مع المسيو ملال لو قدامك؟ Est-ce que تسمع الميديا واش يقولوا ou bien تسمع؟ Justement il wasn't enough time باش نزيد نسقسيه شغل نعطي له la question مليح. معليش هو جا في وقت صغير، جا في وقت صغير هذا ما كان. معليش تاع JSK ما تقلقش. معليش لا انا تبعت موبيل هذا خونا لا من تحت هذا لا صافي ياه هذا وليد خالتي جمال يهضر bien من des questions bien. كان des questions جاهم direct، كان اللي جا ما ريبونداش. Voilà هذه la prochaine fois نعاودها. معليش قصروا راح نطلع واحد ال joueur يحكي لنا وحصل والله تبلوكا كاع. واش جمال يا حسن هاوليك دقيقة مالك هاوليك هاو جمال يا حسن هاو جمال راك حكمتو دوك هضر معاه live. هاوليك يجيب لك les joueurs تهضر معاهم في ال live ما شاء الله. ان شاء الله. الله اكبر. مصطفى انا واحد joueur واش بيك هذا؟ قال له جمال انا ماشي joueur راني هنا. واش بيه هذا جمال؟ جبنا les joueurs تاع الحراش دوكا نسحقوا الحراش مالك. وراه جمال يجيب لك والله غير حصل ما سعيد حصل. شكون سعيد؟ سعيد بوطالب حصل، محمد حصل، حميد وجاب ربي ما تعيطوش سعيد بوطالب، عيط له ابراهيم. ابراهيم ولا سعيد؟ انا نعيط له سعيد معليش. حبس نزيد نكونتاكتي لا يشوف لا يقدر يدخل ساعد او حصل مقبله. ماش connecté ابراهيم. جمال انا واش كنت حابب نقول له صافي علاش à chaque fois اللي يديكلاريو هذو les présidents غير اللي يقول لك هذاك دار وهذاك نحاولوا هذاك ما عطاو. اعطيني انت واش حبيت تخدم واش راك حابب تجيب، تحكي ليش هذاك قال وهذاك قال. Les critiques partout ما يخلوكش انت واش راك حابب مالك ما يخلوكش. انا قلتها له قبيلات، انا قلتها له قبيلات مالك لازم الشعب يعرف كاع les actionnaires شكون هم. هاد les actionnaires اسمح لي صافي شكون هم؟ شكون les membres d'assemblée تاع السياسة، les anciens joueurs، les anciens ديري نعرفوا كاع. كي تقول هكذايا بصح كي تخليها في ال flou راهم يخلطوا لي ما خلاونيش نخدم. شكون هم هادويا؟ لازم l'équipe، لازم الناس تعرف ويروحوا للطابله. لا هو يقول لك او يقول لك مصطفى الصافي او يقول لك هي la logique هي هكذا. من حق les supporters تاع JSK تفهم واش صاري في البيرو هذاك. لازم من حقها تعرف كلش، من حقها خاطر هي اللي تخلص، هي اللي تخلص ال ticket تاعها. والله ما ساهل بصح هذه هي المسؤولية واعرة. ما ساهل. انا والله ما نعرف joueur JSK باش تقولوا مانيش نتبع كاع. تتبع ارسنال à chaque fois joueur جديد. انا تبع واش تبع اللي نعرفها اللي نعرفها 10 سنين هي تما يتبدل واحد ولا زوج. حنا ولاو يبدلوا 10 ويجيبوا واحد ولا زوج. Mais انا دوخوني à chaque fois équipe جديدة. Non ماني نهضر على les équipes كاع ماشي غير JSK. Donc بلا ما ندخلوا في هذه هي في la logique صافي، هي في la logique او جمال او على بالو عايش معنا. هي normalement la logique تاع ال football ال président ما تشوفوش تحلم باش تشوفو، ما تشوفوش كاع، ما تشوفوش. هي normalement هكذا ما تشوفوش. Président ماشي خدمته، فهمت؟ يهضر في Conférence de presse ولا ما يهضرش، عندك غير l'entraîneur اللي يهضر. ولا يريح في ال banc de touche ولا في فاهم، ولا يريح بال banc de touche ولا في ال tunnel، ما تشوفوش. شوفوا غير في ال tribune officielle تاعو في ال VIP وين يريح مع ال président. كيما كان دابو سعد بالقاسي الله يرحمه. الله يرحمه. Mais par contre حنا لا لا، تلقى واسمو président ريح في ال tunnel يسب فيه الغاشي. Non، عندك JSK، c'est partout les clubs. Non، كاع نحكي en général، كاع في الجزائر، كاع في الجزائر هكذا، كاع في الجزائر تلقى قاعد في ال tunnel، راك فاهم؟ Non، ماشي هكذاك. عندك tribune officielle تاعك واللي يريحوا les présidents VIP يكون قاعدين تما، راك فاهم؟ بصح حنا لا لا، حنا تلقى président يضرب مع l'arbitre، ما تصراش هذه، président يضرب مع l'arbitre كاع في الجزائر. ماشي انا نحكوا على JSK، نحكوا كاع les présidents داروها، président يضرب مع l'arbitre، jamais شفتها. يضرب مع l'adversaire، les joueurs تاع l'adversaire. او انت عندك la gestion تاعك ديرها، وخلي l'entraîneur هو يخدم خدمته، كل واحد الخدمة تاعو. Mais حنا في الجزائر هذه هي. جمال، شكون هذا حمرون؟ وراهو؟ Joueur اسمه حمرون. تاع بكري ولا تاع دوك؟ تاع دوك. تاع دوك، تاع دوك. تاع دوك. حمرون يلعب JSK. يلعب JSK. هذا وليد الحومه. لا لا، immigré، الله اعلم، immigré، الله. او يكتب هنايا واحد، او يكتب واحد تاعنا قال لك حمرون مليح، يعرف يلعب. مليح. وليد حومه. بالك وليد حومتكم. ما باليش باش شكون حمرون. انا على بالي بلي mes connaissances immigré كما قال. جاب لي ربي immigré. OK. كما قال. ولا خوالو ولا عمومو من الحومه، هذيك حاجة اخرى. اه، ما باليش، شوف. إيه صحيح. صافي. سمعت بها ليك هذه جمال، سمعت به بلي عنده pied-à-terre هنا في الحومه، بصح عاد من مانيش عارف، mais هو ثاني immigré صحيح، هذا غير الفرونسي داير. كمال. صافي. صافي، وليد 78. ايه. ايش صافي، لحقت به انت دوكا كي قال ملال، قال لك سباب JSK. انا كي جيت انا لهنا، قال لك انا هما اللي جابوني وهما اللي داروا عليا، هما اللي خدعوني. قالها قالها كيف بدا، نعم. جمال يسكن سي. انا حكيتها لك يا اخي مصطفى. قال لك حاليا دوكا. يا مصطفى. هو. حكيت لك كيفاش. اسمع. هما اللي جابوني. كيفاش ملال. يفهموا بزاف. ملال كيفاش يجيب لا. Président، كلشي حكيت لك كيفاش صرات. ملال كانوا les actionnaires هما حبوا ينحوا حناشي coûte que coûte، بالخساره ينحوا حناشي. كان ازلاف. تما خدموا به دوكا من الاخر. ازلاف مع ازواو، هادو كامل décidaو ينحوا حناشي. هو قانونيا en principe l'actionnaire majoritaire هو ال président، يجيب دراهم بزاف، هو اللي خرجت الهضرة بلي يجيب 50 مليار. كي يجيب 50 مليار دوك président. عباك نجيب 50 مليار واش ندير؟ دقيقه، عباك واش ندير؟ نشري 618 ولا 632، نشري زوج bâtiments نكريهم. 50 مليار ما تشري والو في ليدي، تشري 20 logements هذا. لا تلفزيون تهضر عليا يا خويا صافي. شوف الحاجه، الغلطه انا قلتها له، تعرف واش مالك؟ شوف الغلطة اللي صرات، انا قلت الغلطه، انا قلتها له قبيلة. 50 مليار. شوف. 50 مليار ما ندخل والو. شوف، هو واش هو يقول؟ هو يحصل فيه الاخرين ماشي ملاح، الاخرين يقولوا ملال ماشي مليح، كيفاش ي avanceو؟ يقول كيفاش يقدروا ي avanceو؟ Impossible، impossible. انا قلت روحوا للطابله، قلت روحوا للطابله وتفاهموا، واحد فيكم عنده حق يقصي واحد اخر، واحد ما يقدر يقول يا ريشا ما يحب JSK ولا ملال ما يحب JSK ولا كاع يحبوا JSK، بصح كل واحد يشوف روحه بلي يحبها كيما. كل واحد كيفاش يحبها. اه بصح. بصح انا صافي انا ما لحقتش، اسمح لي، انا ما لحقتش، ما قدرش، خاطر قال لي عندي 10 minutes. انا كنت نعطي له des questions هايلين، نتمنى نقنعوا بهم. يا صافي، يا صافي، هادو اللي يحبوا JSK، الحراش، مولودي، ياسين، كاين بزاف الناس صح تحب ال club، بصح le problème يحب ال club كي يكون هو فيها، كي ما يكونش فيها يحبها تتخلط تريب. فهمت؟ هذه كاينه من هذه. كي يكون هو فيها entraîneur، dirigeant ولا whatever، كي يكون هو فيها ماذا بيه تتسقم، بصح ولا هو ما كانش معاهم ولا لازم يخلط. شعلت النار خليها تشعل النار. جمال جمال جمال، علاش انا من البك ما كفانيش الوقت باش نقول له، كنت نقولها له، الله غالب. علاش ما يا خويا؟ يا خويا بين كيما نقولوا حنت يديك، ارواحوا حبيتوا تحكموا JSK ارواحوا لهنايا، بينوا حنت يدكم، ارواحوا ديروا conférence de presse وارواحوا يا خويا، ما تجوش، ارواحوا للهداف، ارواحوا للشروق، ارواحوا باش العالم كاع يشوف وكاع يسمع. ارواحوا، انا ها واش عندي وانتم ها واش عندكم، وانتم واش تجيبوا وانا واش نجيب. الا ما تفاهمناش يا خويا سي اروح نتعاونوا، ارواحوا انت تجيب مليار انا نجيب مليار نتعاونوا. مصطفى. وشدوا JSK mais لا لا. كيفاش راك تهدر؟ ال football تاع الجزائر ما فيهش ما يمشيش نية، هكذا. لازم تكون انا جاب لي ربي يما نعطي له، انا جاب لي ربي، بصح انا ما نقدرش، لازم نحكم، لازم نسمع les deux côtés. انا هكذا واش هو يهضر ملال نقدر نعطي له الحق. كي قال لك هما جابوني حب يقول خدموا به، كي جابوه وداروا عليه، راك فاهم؟ تبون ما مشي يخدموا لبسنا لك به. ال costume، لبسنا لك ال costume، لبسنا لك ال costume، نروح ندوك للعرس. واش داروا؟ خدعوه، داوه الغابة وخلاوه في وسط ديوبه. Très bien، هذه هي الجزائر، هذه هي l'Algérie. هي. بكري من بكري. اسمع طلع. تعرفوا وهذا سعيد بوطالب. راني غير contacté فيه، راه ما فهمتش انايا. قال لي على 6 نكون معاكم، ومن بعد قال لي حصلت كيف نطلع. خليفة. bon. خليفة خليفة ما شكون هذا بوطالب؟ خليفي. ابراهيم وخليفة يطلع ولا ما يطلعش؟ بعث له l'invitation مقبله. خليفي لا عنده الوقت يدخل، ما دوك ما نفورسيش. جمال. انا نخرج وبعد. واسمه معليش، معليش. عدمت له الاجر، عدمت له الاجر. لا. خازني. شكون؟ خاصني عدمت له الاجر. عيط له. كاش انا عدموا له الاجر كي اسمه تدخلوا انت في الاخر. والله ما سمعت شكون وقت انا سمعت ما هذه. نعرفش ندخل هنا. ما ما نعرفش ندخل. شكون؟ ها؟ مصطفى شكون؟ ما نعرفش ندخل الناس منها، ما نعرفش ندخل، ما نجمش ندخل. مالك؟ Add people. هو اسمه واحد حبيبنا يسكن في حومتنا هنايا. سمعتكم في الانجليز. جان هايل يا اخو مسكين، توفى اليوم. والله اليوم نوضوني على 5 تاع الصباح قالوا لي. يرحمه ويستر. شكون جان ثاني هذا؟ سليم، سليم مولود يا مالك. الله يرحمه. Mais خازني. ما عرفوش. لا مسكين ليلة ونهار راح. الله يرحمه ربي. هذه هي. كاع نموتوا. شي صافي. نعم. قال لك وين يتشان يتشان وين يقرا طرف كيس. صح، c'est vrai صح. اه oui. انا قلت لا. لك تعرف شنو، انا ملال باش ي avancer لازم يدور rétroviseur قدام، ما يدخلش اللور واش كاين مورا. هذه هي. صافي، حبيت نسقسيك، الله يسجيك. تفضل. حبيت نسقسيك سؤال صغير باش تبدا كيما كي président ولا entraîneur ولا في الجزائر، انا دوك انت تعرف الجزائر خير منا. Est-ce que الميديا، شوف الميديا هي اللي تلعب bien sûr le rôle هذا. انت démarrer النية تاعك، démarrer تقول voilà راح نحكم JSK ولا الحراش، n'importe club. عبا كي تكون داخل démarrer وكيف تلقاهم كاع يستناو فيك باش يحكموك، وكي تكون برا تسمع كيما حنا نسمعوا من الميديا، هو راهو في la réalité، هو راهو يحسها toujours. حنا رانا نسمعوا باللي تريسيتي ضربك توجعك الجمرة تحرقك، mais هو راهو معاهم كيما يقولك هادو les sponsors هادو اللي مدايرين عليه، داروا على حنا شي la dernière minute جابوا هذا لاحو كي ال pion كاع في الالمان، شوية دراهم يدخلوا نطبعوه ناكلوا منه منه من لا نطبعوا له دراهم وزيد يجيب deuxième ويا رايح. هو المشكل تاعو يشوف gauche droite وما راه jamais يشوف à l'avance كيما يقول لك، ما يشوفش واسمو. Mais صافي انت تخمم لقدام، est-ce que كاين des obstacles ولا لا؟ لا هو المشكل صافي لازم تخمم est-ce que يديروا les obstacles. Problème على بالك مع les réseaux sociaux دركا، وهذه على بالك جديدة في دوك نولي حسنه. Les clubs ما كانوش عايشين ب les réseaux sociaux، ال club كان autonome، غير عنده les dirigeants تاعو، عنده l'équipe تاعو، les catégories كاع عنده، ويدخل في la compétition ومن بصح دركا surtout ضربه تاع la pandémie لهنايا الشعب ما ولاش يروح بزاف في ال stade، donc عايش ال football عايشو غير في les réseaux sociaux و les journalistes و les chaînes TV هذوك زادوا الحوايج. هما c'est normal يعمر ال volume horaire تاعو. تلفزيون imagine-toi تمشي H24، il faut que trouve des émissions باش تعمر السوايع تاعها، وباش تعمر السوايع تاعها تعمرها بهالهضره هذه تاع ال football. كل واحد واش يحكي، كل واحد واش يهضر، ومنا خلقت un climat، surtout moi je parle JSK و même الحراش pratiquement هادويا. L'environnement تاع عليهم هو يبوزي لك ال problème، يقول لك حنايا عندنا مشاكل تاع دراهم وكاع. المولوديه علاش تدي يا اخي؟ انت JSK والاخرين المولوديه، الدولة يتم الدراهم من المولوديه، تفاهموا بيناتكم، قال حنا ذاك تمدونا دراهم ولا ما نلعبوش وخلاص، ماشي تخبى. صافي. Professionnalisme، الدولة تمد لك دراهم. ايه، parce que الدولة تعاون المولوديه. علاش تعاون المولوديه؟ تعاون المولوديه parce que تشي la paix sociale، تشي la paix sociale، parce que المولوديه باب الواد، باب الواد. ايه، وعلاه الاخرين؟ على الحراش ماشي club، على ما يعطونوش دراهم؟ مادام الدولة راهي دير هكا ما نقدروش نبراو، impossible. لا، هذه la faiblesse تاع les présidents des clubs تاع D1 et D2، c'est des clubs professionnels. يا خويا تمد المولوديه دراهم، حنا داك مدنا دراهم، ما تمدش المولوديه كاع نتكلوا على جيابنا ونمشيو. ماشي الثوره يمدوا لها، يخافوا من الصحراء. قسمطينه. لو كان يدوموندو l'autonomie تاعهم ولا يخلقونا مشكل في الصحراء، يمدوا المولوديه، يمدوا المولوديه parce que باب الواد، يمدوا القسنطينه ولا الحراش. Normalement يمدوا الحراش خاطر الحراش. لا، ما يمدولهاش والاخرين. هذا واش عندي نقول. حسن، je m'excuse، نخرج. بعد ان شاء الله، من بعد، نعم. نعم. من بعد الاخضر. صافي ياك رايح. نولي. OK الاخضر، OK. صافي، هذا وليد حومه. وليد حومه، نعم. مالك ما شاء الله يهضر مليح. صافي. يهضر مليح. صافي انسان تاع بكري، politique، l'école populaire، فهمتني، cours du soir كذا. كان هذا من واحد الناس اللي عاونوا في الحومه le côté، فهمتني، يعاون. بلديه que ce soit. واش من la cage؟ واش من la cage؟ غير قدامي شويه، حتى 35، 34، 34. Cage فوقي. اه، فوقكم. الاخرانيه، cage الاخرانية قبلها. 35. 35. 35. امين، امين حب يطلع. امين، شوف امين، السلام عليكم. سلام حسن. مالك، شوف امين، est-ce que يدخل normal؟ الله يسجيك باش نشوف لا بعث له l'invitation، نسيت كاع. اه، ما normal في. لاباس مليح حسن، صح لاباس؟ والله لاباس، الله يهنيك خويا امين، اسمح لنا. السلام عليكم. راه داخل امين. راني دخلت. Oui، او معانا، bien bien. نسيت بعثت l'invitation، نسيت كاع. Ça va امين؟ والله غير لاباس حسن. راح لك ال sujet تاع ال sport يا امين. والله جيت عيان من الخدمه direct، شوية شفت قرعش شويه، قرعش شويه. جمال، هذا هذا جار امين، هذا جار الحفاف، وهذا جمال ولد الحراج، اسمه الحفاف تاعنا. ربح. خو ربح، خو ربح. اه، واسمه اسماعيل. اسماعيل، اسماعيل اللي برمنغهام، اسماعيل. حديثي. برمنغهام. الله يبارك. هذا يسكن قدامه. اه، وليد حومه. آه. كيف تحكي امين؟ واش تحكي لنا؟ والله ما على بالي، هذا وين دخلت، واش من ال sujet راكم حسن والله؟ بك ع JSK، المشكل تاعها برك، هذا ما كان. والله شفت ملال، شريف ملال واقيل، هذا وين شفتوه معكم هكا. والله غير هو، كيف صيدتوه؟ هو صيدته هو. هو، نعم. وش نقول؟ JSK c'est un grand، نحبوا ولا نكرهوا، JSK c'est un grand club، c'est un grand club plus titré، symbole. إيه، بصح المشكل على بكري امين، انا نهضروا actuellement، وغدوه واش راح يكون؟ Futur footballeur algérien، وبعث لك في la page ديالك. فهمني. عاود لي مالك. قلت كان نهضروا على اليوم وغدوه. بكري bien sûr، بكري اللي جاز على بالنا داروا واش داروا، mais اليوم وغدوه واش راح يكون؟ وين؟ Au niveau du club تاع JSK هكا؟ Bien sûr، JSK ولا les équipes الاخرين. واش راح نقول لك؟ انا نعرف كان حناشي، الله يبارك، plus كان دار l'histoire، دار l'histoire في JSK. انا واش نعرفوا كاع حنا ب génération تاعنا، حناشي دار l'histoire في JSK، ودركا كاين واقيلا conflit، الله اعلم، هكا على حسب ما كاين conflit. بين ملال وقيلا تنحاوه normalement هكا. مازال ما على باليش، كاين وقيلا قضية وقيل ولا في العداله، الله اعلم حسب ما سمعت. كاين بزاف. دوك واش نقول لك، لازم ولا JSK يوقفوا عليها وخلاص، هذا ما كان. ثم اللي يحبوا ال club لازم يوقفوا على ال club تاعهم، هذا واش نقول لك. يعني ال club c'est un symbole surtout pour l'Algérie خو. اسمع، هذا باش نقول لك برك امين جمال هذا خوه ancien joueur في JSK، وين والله غير توقف قدامه تشوفه يحشم انسان شغل. شوف تكون انسان راجل واحد la page الله اعلم تاع les anciens joueurs. هذيك هي. ايه انا والله غير شوف سمعت جمال رحموني، est-ce que هو اللي كان يلعب JSK ولا على باليش خو ال frangin تاعك هو اللي كان يلعب؟ ال frangin رحموني اللي لعب في مولوديا. لا ما لعبش في مولوديا. لا. رحموني تاع زمان، تسمى رحموني تاع زمان، رحموني تاع مولوديا تاع زمان، بدا في الحراش بعد راح JSK تاع مولوديا سطايفي سطايفي oui لعب في المولوديا. انا ولاد حومتي لعب في JSK شباطه، لا تعرفوا شباطه، صاحبي زهير وليد حومتي هذاك لعب في JSK. انتوما في حومتكم كاين زهير، كاين اسمه، كان محمد عباشه. oui عباشه لعب في الياسما، كاين ناجي بكري كان بولي، عزوز ناجي، كان عزوز اللي في عزوز. لا ناجي لعب في الحراش، ناجي طالب مالك طاليس، عدلي كان يسيبورتي. مالك طاليس في الوسط. لا كان يسيبورتي حسن، ما قلتش انا سيبورتي مسكين gaucher تاع بالبي. والله شفت اسمه، ان شاء الله ربي يشافيه، ربي يشافيه. وباباه ماتلو البارح، مات باباه. الله اكبر، الله اكبر، ربي يرحمه. ماشي كورونا جمال، كورونا في والله la famille كاع، la famille. الله اكبر. هذاك ال gaucher l'entraîneur تاعي امين انا. ال gaucher. Oui ربي يرحمه. la vieille école، ربي يشافيه، ربي يشافيه ان شاء الله. la vieille école. لا والله غير اخو ça fait plaisir راه يدير واحد يعني شوف la page تاعو راه يجبد les anciens joueurs مليحة يعني. شفت في la page تاعك عندك une page الله يبارك، راك تتبع joueurs هكا مليحة، حاجة مليحة. وحنا رانا مع حسن في الروب هذه. مرحبا بكم يا حسن. انا في live ولا رانا في ميسنجر؟ رانا live، لا مانيش غلط. حسن justement مقبل تاع نسقسيك، انت كنت busy شوية، انا سقسيت مالك في plusieurs reprises. انا ندير les lives، ندير بزاف les lives les pages تاوعي، بصح ندخل غير واحد بنادم واحد، و des fois نحب زعما témoignage، ندخل joueur واحد اخر ولا ثلاثة ولا اربعة. كيما شفتك تديرها، انا نجم نديرها في الميسنجر، نديرها ما نتلاقاو 8 9، بصح في ال live كيف كيفاش ندير كيما في ال live تلقى اسماء عباك لازم نخرج parce que مانيش نشوف فيها، راني نشوفكم نتوما برك، مانيش حاب. لا حبطات تنجم حبطات تبقى معنا. والله هادي très bien. لا ماشي دوك نعطيك exemple، دوك نعطيك. لا شوف راك تتبع فيا، شو راك تتبع فيا. شوف جاي انا خرجت، انا جاي هاي la page تاعي OK بلا ما تخرج صح. انا هاي انا كيفاش ما ندير، نروح لهنا لل live هنا. non ماشي هذيك، non ماشي هذيك انا كنت نديرها، انا كنت نديرها بكري هذيك كي كنت وحدي. عاود لا شوف، لا non crée un salon ميسنجر مع les amis تاعك، crée un salon ميسنجر بعد باش تدخل ال live. شوف جمال، crée un salon ميسنجر. جمال راك تشوف اللي وريتهم لي مدورين، اسماوات مدورين cercle، اللي وريتهم لي جايين في الوسط. الطرفانيه كاع الاولى، الطرفانيه normalement تبدا تما اللي تلقاها room هذيك هي، عبزها هذيك الفيوليه room، ومن بعد كاين name جمال room، وكاين start now. هذيك هي جمال room، هاي ليك هاي، ومن بعد start now هذيك هي. ومن بعد تقول لك واش تسميها، شكون est-ce que تدخل لي راه فيسبوك اللي معاك ولا دير راح انت تبعث لهم les invitations، شوف انت واش تحب. ومن بعد تزيد poser une question واحد 5 خطرات 5 questions تدخل direct تبدا هي. دوك نسيها. سي un exemple، un exemple. هي تدخل 14، عندك 14، تقدر تبدا ب 14. لا لا، expérience دوك دخل جاب الله ولا راهم. يا حسن. Oui. يا حسن. Oui. جمال هذا اللي تعرفك شكون؟ وليد عمي، بصح ما ولداتوش يما. يا مالك، يا مالك. نعم. حميدو، حميدو ال frangin، سال عليه بزاف. هذا كان معايا والله، هذا كان معايا. هو قرا معايا، حميدو قرا معايا، سال عليه bien. ها خو، ها خو، قول له، سقسيه، هاو من الفوق خو. والله هذا كان معايا والله، رحت ليه، كان عندنا شغل انا وياه. ومن بعد حطيته وجيت. انا اورجو، انا محمد يزورني. حميدو كان ناشط في ال volley، كان عنده يلعب في الملاحه. إيه، كان ناشط في ال volley، كان عندهم un groupe وداروا des générations مليحه، خرجت حتى l'équipe nationale، هذوك البنات اللي لعبوا في الحومه عندهم équipe حسن في ال volley. كان entraîneur خرج، كي كان entraîneur خرج احمد. خرج، خرجوا génération مليحة في ال volley في الحومه، ما حميد و ما خرجوني، انا ثاني خرجوني في 94. هكذا. احنا كاع خرجنا، خرجونا يا ودي. يا لامين مسكين كان يحب ال volley، دار واش دار وكتب له ربي يا رب. لا لا، حميدو، حميدو هو هاي l'antique، حميدو هاي بارك هو. Eh oui، هو le seul اللي خرج. حنا خاوتنا كاع حبوا football، الكبار، انا، حسن، رشيد، مولود. مصطفى. خلينا هذو الصغار. Oui. احمد خرج لنا. انا بعث لك les vidéos، الطفل هذاك هضروا عليه في الهداف البارح، هذاك تاع كويس بارك رانجرز. ما شاء الله. اسمع، شفت هذاك اللي قلت لي عليه اسمه تاع ما هضروا عليه البارح. تاع QPR. هذاك لو كان انا ما حبيتش نهضر معاك هذيك اختارت تما قدام ال live. نقول لك حاجه، هذاك سيد قلت لك لو كان عطيته لصاحبي يشدوه، هو صاحبي، حق الله، حق الله غير يديه وين يحب. بصح كاينه حاجه، جمال ارسنال شو ما كاش منها. او. اسمع شنو هضرت معايا، كوبيت معاك، عيط للسيد، قلت له confirmer لي، confirma لي، عيط له السيد تما لل club straight away، قال له not true، قال له ما يعرف، ما يعرفوش. قال لك we don't know him، we never heard of him. حكيم، روح الميسنجر، راني بعثت لك l'invitation، روح الميسنجر تلقاها. جمال تهضر. رانا live مصطفى، يشوفوا فينا الناس. اه، normal normal. يكون عاود شعلو في complet، عاود شعلو. اه جمال، يا جمال. ها. جمال، قلت لك ما اثني عيون. مصطفى، خلاص خلاص، قال لك جمال فوق باري. امين، المشكل هذاك تاع le sujet اللي قلت نديروه. Normalement جينا كتبتوه البارح. اه، هاني نعاود. امين، اني كتبته هنايا باش نبداوه هذه السمانه، راح نبداوه. اه مليح، c'est un bon sujet. هذه السمانه. واش من sujet هذا؟ soit نهار الخميس. دروغا دروغا دروغا. الخميس ولا تاع الخميس ان شاء الله بالك. بالك عنده ال lien مع sport، هو اللي عنده ال lien تاعو مع sport، لازم تجبد la génération. لازم sport. هذا تاعو مع sport. نعم. والله حسن، والله غير c'est très important. ان شاء الله، ان شاء الله، يا خاف لا مزيتنا ان شاء الله. والله لازم تجيب des spécialistes ولا واحد. ان شاء الله. دخلت. قلت لي اللي بابا يخدم سيدي رزين، الله يسجيك. ها وليك تحبك قدامك. جمال، هذا هو جمال، صح. ايه، بابا خدم مع بابا وبابا. الله يرحمه، الله يرحمه. الله يرحمه. هذو la famille عدلي جمال. OK. عدلي. سيدي رزين. Les anciens تاع سوناتراك. رحموني، هذاك خو الفرنسي اللي كان زمان مع مناد وكذا، لا لا ماشي هو. اه génération يلعب في JSK مع مناد وكذا، لا لا، صح، هذاك هو. اي خلاص انا بديت نجبدو. انا لا كنت دايرك انت رحموني لك لاعب JSK هذا. لا لا لا، كبير هذا كبير. ما كنتش انت ما عندك carrière football. لعبت كانت عندك carrière. لعبت في الحراش، en jeunes، لعبت في JSK. الله يبارك. ما كملتش انا ماشي sérieux شوية. ماشي sérieux. معليش. ال football لازم تكون sérieux. انا ça fait plaisir même la page تاعك بيرسات يعني نشوف مليح. لا les anciens joueurs شفتهم في la page تاعك، يعني جبت لنا واحد les joueurs ما كناش كاع. لا في ماشي غير فيها les joueurs، les entraîneurs، les journalistes، les anciens joueurs ما نعرفوهمش يعني كنا. صح. وكاين partout تما، ماشي club précis. لا ماشي القبايل national. امين. C'est pas donné à tout le monde. تشوف بنادم واحد باب يعرض لك même الناس تاع لافانان تاع في وقت لافانان وجابهم جمال. يعني يقول فاهم باش تعرف الناس شغل كيما وحده. شوف كيفاش الناس acceptent. ماشي وحدي، عندي links، ماشي وحدي. Non je veux dire، ماشي je veux dire شغل كي زعما انت كي تكون زعما en live تعيط اي واحد يقول لك راني تما. عندي crédibilité الحمد لله. واش راني نقول لك؟ عندي crédi، هذه crédibilité. Voilà تسمى كاع بدا يقول معاك. وكاين الناس ما يحبوش même يجوزوا التلفزيون الاخر، بصح نعيط لهم يجوا. Voilà تسمى الانسان اللي يثقوا فيه هذه هي. هذه يعيطوا لها المصداقية. Voilà. Oui crédibilité. Oui الحمد لله. كيما حسن جبنا الحساب تاع هضر على صافي. حسن طولتوا في l'ascenseur، في طويل. بصح l'ascenseur هذاك معناتها l'ascenseur اللي صرنا فيها هذيك l'histoire. Ça va اسمع، بدا يجيب النجوم، راك فاهم بالعقل. دوكا démarra من فاهم بالعقل. Oui. كي امين لازم لك les débats. عاود حسن راهي تخدم يا inspecteur. دير le sujet تاع الزواج، دير لازم دير sujet تاع الزواج ثاني. عاود الزواج تلقاني في لا يا جماعة قول له كيفاش كنا نديروا les sujets تاع الزواج. عيطنا رشيدو، بصح عيطنا رشيدو يا حسن، لازم تجيب رشيدو، لازم تجيبو. وفتح بالحمراء راديافي قال لك. رادي. حسن طول باش تجي، طول. وين تجي؟ انا invité 4 personnes باش لا الوقت حتى يدخلوا. شو قال لك oui، قال لك oui. بعثهم l'invitation. بعت ثلاثة برك. كي تبعت normalement كي تبعت l'invitation على حسابهم هما، مش على حسابك انت. خاطر مكتوب هنا wait for friend to join. جمال ارحم بابك، جيب لنا شاكير. جمال جيب لنا شاكير، هضرنا معاه البارح. صح ما نجمش نجيبوه هنا، ما نجمش راني دوك نجيبو معاكم. دقيقة. جا اسمع شاكير الله يبارك. شاكير كي بدات اسمه يعطيك واحد اسمه واحد الحوايج تعلمهم صح، تعلمهم ما شاء الله. الانسان هذاك الله يبارك كلش، والله غير ترفد وتتعلم من عنده. عماد اروح. الحمد لله. شاكير ما حبش يخرج لي. كنت معاه البارح، هضرت معاه. شكون انا؟ لا انا مع حسن. كان معكم البارح. Non je veux dire عطيت له انا commentaire، les commentaires انت يا حميد. مصطفى واش nom de famille؟ واش nom de famille نسيت كاع ثاني. اكتب شاكير دحماني. دحماني. لا اكتب شاكير دحماني في الاخر تاعو. ما كيطيح لك. عباك مازال ما accepté ش l'invitation تاعي. هضرت معاه في التليفون، ما هضرتش معاه في ال message. على بالي مازال ما دخلتوش، مازال ما لازم تكون. لا لا لا، لا، لازم تكون at least كاين discussion معاه. جمال، تقدر دير هذاك ال live، بعث لي فيه هذا وشوف essaye. اه، دوك نسيها. فهمت، ماشي في هذا. ال room هذا شحال يكون فيه حسن؟ encore يقدر. يا 14، انا اخترت في 14. 14 ال room ها 14. هذا اللي فيه التصويره هذه، نقول لك في التصويره انا قاعد نتجا ماركة والعلم مورايا. Créer salon، رحموني، créer un salon اللي كي تما. انا نتعلموا. معليش. قلت لك ديك خطره تدخل. ما فليش، ما فليش. قسما يما. لو كان تبعت لك انت ندخل ما ال page تاعي. في الحيط. Personnel، لا لا، ما فليش. يا جمال، هو دي فوت شبيك هذا؟ والله كنت نقولها لك، لا كنا مع اسماعيل. قلت لي نسقسي حسن. مصطفى. حسن انا وريت له. مصطفى. Oui. تليفوني الشاكب، قول له ي accepter l'invitation باش يقدر يدخل. ها جمال يعيط له تمتم يحكموه. Non، باش يدخل la room. ولا ماش خدام، يخدم هو. اه، يخدم. ما يخدمش. يخدم يخدم، ما يخدمش، يخدم. وين يخدم؟ يخدم في السبيطار. وين؟ في الاخر تاعو clinique صغيرة تاعو. لا لا، في l'hôpital، في l'hôpital. احكي. هضر معكم البارح. ايه، عطيته ال numéro البارح، هضر معاه. هضرت في التليفون تاعو تاع الدار، ماشي تاع الموبيل، ماشي تاع الماسنجر. ايه، في الموبيل، عطيتك تاع الموبايل تاعو انا. ايه، ماش connecté، ماش connecté في البيت، ماش connecté. يا حسن. آه مالك، يا مالك. على ماكش قال les commentaires. يا مالك. شكون اللي قال لي ماكش قال les commentaires؟ راني غايس انايا، شكون هذا؟ إيه، جناوي، يا ما شحال نخافوا هذا، جاو حميد. يا حميد، قال لك. يا مالك. قال لك حسن حبك بزاف. يا حميد. ها سيدي، واش يزيد لك؟ حميد، راح نقراهم، اسمح لي. قال لك vive la cage 9، vive la cage 9، هذه وحده. زيد يا مالك، not for me، for others، OK مالك. واش؟ ال gaucher مسكين، عباك بلي راه ماهوش مليح. قلت له. ربي يشافيه ان شاء الله، ربي يشافيه. وبابا مات، بابا مات له البارح. وباباه مات البارح. ربي يشافيه، ربي يشافيه. قال لك ولا dans un état grave مسكين. ولا قلت للفوزي من قبيلة تاكسي numéro تاع فيصل خوه، لا دوك نتشيكيه كاع بعثوا لي. صح، تحير كيف لندرا قايسه بزاف، ما تفهم والو. يا حسن عندكم. انا مازال ما شفت والو هنا، نقولك صح، مازال ما شفتهاش هنا. انت شو وراك؟ بعيد. بقات la sauce تاع البارح هنا. والله ما شفتها يا امان. حنا عباك وقتاش نسمعوا لو كان يمرض واحد في سكوتلاند، وين راه الاخر ولا راهم يمرضوا تسمى كيمرضوا les Anglais. هذا بقى. والله. إيه، حنا لا، جابونا ال vaccin حسن. نسمعوا بتاوعنا. لكم. جابونا ال vaccin حسن. تاع الروس، سمعت بها، نعم. Même تاع الانجليز، واقع اليوم جابوا تاع الانجليز، الله اعلم. اه، مشكل. قالوا لي تاع la Chine. جابوكم تاع One Pound Shop، قالوا تاع الانجليز. اه. جيبوكم تاع One Pound Shop يدير ارقام. جابوا، قال لك تاع الانجليز، والله ما على بالي. امين، انا واش سمعت شيخ سماتي هو اللي يتبع les informations تاع الجزائر، قال لك جابوا تاع la Chine، جابوا عنده واقيلا 4 ايام، ويومين après جابوا تاع اسمح لي، جابوا تاع الروس هي الاولى. الروس هو اللي جابوا. يومين après جابوا تاع la Chine، chinois. ها واش قال لي الشيخ سماتي في الاخبار، هو يتبع. مازال ما لحقنا احنا الحومه، مازال ما لحقش الحراش كذا، مازال ما لحق. جمال، بالك دير تشكا جمال، بالك وبالك. ماشي مليحه. والله غير بالك. انت ما ديرهاش مصطفى. اسمع، والله ما نديرها، اقسم بالله، ويجيبوا لي واش يجيبوا لي. يعطيك الصحه، yes. JSK خو. Oui. يقول لك لا لا. لا، certificat باش تهبط كش بلاد، n'importe بلاد، واش دير؟ حسن. هذيك. بعثوا له برية يروح يمشي à pied، ديرها وتسكت. هاي بنتي بعثوا لها، قلت لها ما تروحي، ما تروحيش. هكا. والله. شحال في عمرها؟ شحال في عمرها؟ كبيره. ايه، عم بالي احنا غير الكبار، غير اللي عندهم les maladies chroniques وكبار هما اللي يديروا. الامراض المزمنه. زين نعطيك حاجه، عباك هنا في الانجليز، حسن، في الانجليز. يا وليد ديروش مصطفى، عطينا علاش، واش كاين؟ واش كاين؟ واش قريتو نتوما في l'université؟ واش كاين؟ قلت لك اللي حاب يديرها يديرها. دوجي دوجي، واش راح يصرى له؟ عطينا الحل. او كاين 17 راهم يشوفوا فيكم، كاين 17 راهم يشوفوا فيكم. عندهم هاي مليحه. دوجي، والله غير دوجي مالك، قسما بالله غير دوجي. الناس. ها. ها. يقول لكم الناس. مالك، عباك باللي اللي يدخل السبيطار ما يوليش. باش تكك هذا بال vaccin. شوف شوف، او كاين انسان او داخل معانا ياك، ان شاء الله او داخل ياك، قول له يخدم في السبيطار، يقول لك واش راهم يديروا في السبيطار. عباك في الاخر في الغاز قال لك دخل الغاز هذاك راهم يديروا لهم produit. باش يموتوا. والله غير راهم يقتلوا فيهم، قسما بالله. وين هذه؟ هنا في الانجليز. هذه مربع هذا بالك. والله العظيم. ما اسمع، زيد احلف، زيد جيب المصحف. السلام عليكم. استنى استنى، تشوف. لا لا، الحالة عندنا الحمد لله. جاي عندكم يا لا، جاي قتالين عندكم. اه، رانا bien، انا bien الحمد لله. ايوي. كاين بزاف ناس. لا، عنده الحق خويا، انا خويا ولا. عم يحكوا حكايات ما عنده علاقة مع la médecine ما والو، يحكوا لنا حكايات في الفيسبوك وميسنجر. واحد l'Algérien قال لهم يديروا poison. مالك مالك مالك، انا نخدم مع ال nurses. ال nurse عبوك قالت لي؟ قالت لي I have to do it، قالت لي otherwise I wouldn't do it، I lose my job. قالت لي محتم عليا نديرها. هي حابة ديرها باش دير لها تشكا تموت، لازم ولا تخسر خدمتها، لازم تموت. قال لك اسمع، الوقت هو يمد رجلنا. هي عباك وراه الحل او في يدنا حنايا في ال live هنا، الحل هو عندنا باش نحو كورونا مصطفى، غير عندي les Algériens. انا عندي شهرين ما خرجت، شهرين ما ماشي ما خرجت، خرجت bien sûr، حنا قدين mais خرجه normale كايها الناس. والخدمة كنت تخدموا ولا رايح؟ حتى نخدم اونلاين دوكا هكذا، راني خدام معاكم. راني نخرج. طيب. والله اونلاين. اسمع، هنا البرية تجيك اوتوماتيك خويا لامين، اللهم يا قولوا امين، اللهم يزيد يفتح عليهم. قولهم بالك كي يغلطوا يبعثوا لنا واحدة منا ولا. ما يغلطوش، هنا يمشوا هكذا. بالك واحدة تجي لينا ولا هنا كاش برياتي هكا. فضيل، لاباس فضيل؟ امين، لاباس، ربي يهنيك. الحمد لله. لاباس لاباس، الحمد لله. ها جا فضيل صاحب يموت، اسمع، بالك ال vaccin بالك. قال لك فيها الغاز يا محينك. شنو اشو هي؟ الغازوال الغازوال. لا اسم الله، ما تبعتش انا، ما على باليش كيش تكون طلعت، ما على باليش واش على ما كنتو تحكوا. هي صح، واش كان يقول خويا، بالك هي بالك في الناس allergie، كل واحد كيفاش تخرج عليه هنا، mais la plupart لا يديروا نجحت لهم، انا ما كان. شكون قال لك نجحت لهم مالك؟ شكون قال لك نجحت لهم؟ وشكون قال لك ما نجحت لهم؟ شحال نديروا live انا وياك. مالك مالك مالك، كاين اللي عنده بالك l'allergie تبان فيه، وكاين مع الوقت طول مع الطولة باش تبان له. بصح est-ce que هما راهم معليش، نموتوا après، ما نموتوش دوكا. مالك تهضر مع الطبيب؟ لا لا، الحبيب الحبيب، انت نسيت اسمك، الحبيب ماشي الطبيب. فضيل فضيل. نعم. قال لك مصطفى ما نديروش شكا تقتلنا، واش تقول انت؟ الله يسجيك، est-ce que تقتلنا؟ est-ce que الكورونا تقتلنا ما قبل ما تشكا؟ والله يسجيك قلنا. انا جاب لي ربي les anciens يقولوا لي ما تقتلش تسمن. اوه. سمعت، الا ما قتلك. نسمانو واش نديرو الى نموتوا بالكورونا ولا بالتشكا، واحد لا نموتوا بالتشكا وما نموتوش بالكورونا. والله لا لا c'est difficile difficile. اخويا كي نموت انا mais صغير ولا غير هكايا في ال génération تاعي راح بها، والله راح بها بزاف. هم خونا غير كيما مات، هم بزاف اللي راهم يروحوا هكذاك برك pour rien pour rien، parce que toucha باب ولا toucha حل طونوبيل ولا الاخر تلقى روحك مريض. اللهم حنا نسيو. شوف كاين بزاف les maladies اللي رانا سالكين منهم. لا لا ما حبستها. درنا الكوليرا، درنا ال BCG، درنا الاخر، درنا 100 vaccin والحمد لله رانا عايشين. كاين اللي ال corps تاعهم بالك ما يتحملش، وكاين اللي يقدر ي résister. اللهم دير ال vaccin بالك يصلح بالك ما يصلحش. انا je préfère نموت بال vaccin وما نموتش بالكورونا. نعم هذه مليحة صح. oui صح. مالك مصطفى رايو، كل واحد رايو. مصطفى انا حسن عندي راه حسن ندب عليك. حسن قول لهم يورونا ال government يا ال gouvernement تاعهم كاع تاع البلدان، يورونا بلي يديروا l'injection، est-ce que يديروها. ال maire تاع هنا بينوه، هذيك تشكا فيها ال bouchon دارها له فوق لحمه. نعم. اسمح لي دقيقة. كمال بوقطايه او يسلم عليكم، قال لك سلموا لي على جمال. est-ce que يعرف جمال؟ جمال يعرفك؟ يعرفه هو. اخو سمير خير محمد. كمال بوقطايه. OK. سلم عليه حسن، سلم على كمال، سلم عليه. راهو يسمع. موادوت راح تشوف في المانيا. راهو يسمع فيك، راهو يسمع. هاو سلم عليه. كمال ادخل. كمال كان grand joueur في ال handball. شفالو handball يلعب بالون جامد. handball يا بالون كمال ما تقعش. كما ان بالي كمال الاخر. يا سمارش كمال، يا سمارش حراشيفو. واش لبست انا اميليون زعما وجدت روحي درت JSK maquillage. امسح مليح rouge à lèvres امسحوا مالك الله يسلمك. كاع ما طعم هذا. يا bien. Non ça fait bien طلع هذاك، هضرنا معاه، عطانا قيمة. OK معليش minutes ولا 20 minutes ولا كان شحال. ايوا حنا قلنا واش قلنا. Bien sûr. و jamais يعطيولك la réponse. يا كمال انا والله suis pas branché بزاف في ال football، بصح واش ال problème تاعو هو يعني حاول مازالوا toujours en place. مازالوا toujours en place. اسمع يكذب عليك خويا لامين، هو ولا غيره. يا ودي القديم خير من الجديد، هذا ما كان يكذب عليك، ما كانش لامين خويا. Un président اللي يجي يحكم يسير que ce soit club ولا حاجة واحدة اخرى اللي راح تكون انت président، normalement انا نعرف تجيب دراهم وبدراهمك وحنا يسلك logique بيهم. قال لي كنت نجيري هكذا، mais مادام كاين ناس لا يتحط في الدراهم والدولة تمدك في الدراهم، الشعب على هادي ينوض. Mais لو كان تجيب دراهمك وتجيبك واحد ما يهضر معاك، قال دراهمي. باش اليوم وصرا مولوديا دخلوا السوناطراك واسمو في حيدره، راحوا للحيدره في حيدره كسروا كاع الزجاج. هذيك دخلتها انا خويا مولود retraité، يا ودي باش تدخلها normalement la sécurité، انا ما فهمتش كيفاش غفلوهم. بالك غفلوهم Sécurité كل واحد. يا مالك الكرسي واعر. الكرسي واعر، الكرسي يحبوا الكرسي واعر. ياسر واعر. دوك نمشي. لا يحبوا يستجيبوا. ولا كمال ما دخلش كمال بوقطايه. راح انا نحوس عليه باش ندخلوه، انا نقلب عليه معمره كامل عندي هنا كاع كامل. OK كمال راني لقيته هاولو هاي كمال بالبضاوي، كمال بونو، كمال بومر. كاش برودة امين. لا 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 راهي سخانه، صباح سخانه بيت. راهي سخانه يساعدكم. والعشيه الريح برك، راهو شوية ريح، ماشي برودة قاصحة كيما مضاليه، يعني راهي سخانه. والجامع الجديد كيفاه؟ bien والله غير bien، روعه والله روعه. دخلتو واش صليت ما شاء الله تحفة تحفة، كي تشوفوا قدامك والله غير تحفة، وكي تدخلوا لداخل تحفة. الفايدة ماشي في الجامع يا امين خويا، الفايدة في القلوب العباد. نهضروا على التحفة. على بالي je te comprends mon pote، je te comprends. هذا ما كان يا الصح في القلوب، ماشي الفايدة يتعمر الجامع 1200 لداخل ولا 1300 كاع لداخل. واش عندك في قلبك؟ كي ترجع ربي اش ترجع من قلبك، ها هو المشكل. فهمت؟ جامع شباب. يا حسن واحد انا والله غير دهشني، انا كي دخلت له قلت ندهش فيه دهشة، هذا هو كي طرح والله غير فيه دهشة. غيرتنا يا امين على الله. انا عندي قول لو اسمو العمري يدير live ولا داخل. شفناه مع كنا live مع الشيخ سماتي، مع الشيخ سماتي plusieurs fois دينا فين même في الليلة، من الليل يكون شباب كي فوقت المغرب كيشعلوا الضواوي. يكون خير الضواوي وكذا، يكون شباب. دار واحد les portes. وعلاش ما درت لهمش تاع live؟ علاش يديروا live؟ جمال واعر، جمال واعر. كان spécialiste تاع ال live، كان spécialiste تاع ال live هذا هو. لا ماشي لازم live، دير فيديو ومن بعد بعثها لواحد يديرها. خلاص والله خلاص والله غير avec plaisir. امين امين. كاش ان شاء الله الجمعة، لا صليت الجمعة انت، لا صليت نديروها live، نشعلها direct وحنا رانا معاك، ها كيما دار سماتي. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. انت واش رايك امين؟ ما تقلقش. كاش مشكل، كاش مشكل يا خو، صافي c'est bien، c'est bien يكونوا عندنا monument شباب، c'est bien. Bien sûr. والله غير يا le plus important، le plus important. Est-ce que انت في بالك راهم قايمين به، est-ce que يقوموا c'est-à-dire يتهلاو فيه ولا لا؟ لا هذا هو ال plus. والله غير يا فضيل، والله غير jusqu'à maintenant والله غير راهو لاباس، parce que راهم قايمين يعني، parce que راهو نحكوا على الحالي، نحكوا على الحالي، نحكوا على الحالي. والله غير يعني ما شاء الله، يعني والله غير بالك الناس اللي تروح اللي داروا عمرات ولا داروا حجات يشوفوا قالوا لا لا هذه ما شاء الله. بصح هذه ماشي كيف يقولوا بالعربية، ماشي nécessité، ماشي حاجة نسحقوها. Donc voilà شو الجوامع كل دوره في البلاد. شو كاين جامع في بالبي ما شاء الله، كاين جامع في ليدير، كاين جامع في لافيجري، كاين في بيلفور، كل دوره كاين جامع. Voilà. Est-ce que حنا دراهم هادو اللي سبانداوهم باش يديروا، ابا كانوا قاعدين يديروا 10 سبيطارات des hôpitaux équipés، فهمت؟ Est-ce que حنا نسحقوا سبيطار ولا جامع؟ لا لا حنا نسحقوا كلش. او قال لك او جاوبك، او جاوبك. بصح انت سكنت في دار جديدة، سكنت في دار جديدة. واش انت cuisinière قبل ولا تلفزيون؟ Cuisinière الاولى باش طيبوا frigidaire. Normal normal normal. كي نطيب وناكل باش نشوف تلفزيون شحال. الا كانت عندي طابله وكرسي. لا تجي تاكل واقف في ال nécessité. تاكل في الدار، في الارض، اقعدوا في الارض وكل. قال لك يا نمشي جمال. انا عندي جواب ديالي، l'opinion تاعي انايا. ملي بداو يبنوا الجامع، والله même question اللي قلتها انت بالذات، بزاف بزاف في اليوتيوب ولا كي نشعلوا ال live يقول لك على ما يبنوش l'hôpital l'hôpital l'hôpital. عندك الحقيه، مليح تبني l'hôpital، واحدة منهم سوا يسرقوك دراهم تاع الجامعة ولا يسرقوك تاع l'hôpital. مزيان ما سرقوش تاع الجامعة، مسرقوا تاع l'hôpital. هاك تسمع فيا؟ هي حيسرقوا واحدة منهم رايحة له. كي خلونا الجامع déjà رانا نحمدوا ربي ونشكروه، يزيدوا يردوا لنا الدراهم تاع l'hôpital، هذا ما كانوش نقولوا لهم. حسن انت كي تشوفها في la logique باش تشوف هذا الانسان يا اللي دار ال projet داروا جامع في عود كيما قال لك جمال، علاش ما خممش قبل ما يدير جامع يخمم يقول لك ندير hôpital. عاد كي دير hôpital تسمى خممت في الشعب تاعك، donc بنيت جامع راك ما خممتش في الشعب تاعك. Make sense جمال؟ لا تعاود الهضرة تعاود. لا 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 انا كنت نشوف في ال live هنا باش خاطر هنا تقرا les commentaires يكتبوا الناس، من تقرا باك واحد يسقسي فيك. قلت لك جمال، قلت لحسن، قلت له normalement علاش في عود احنا قلناها déjà على بالو حسن، في عود علاش ما جاتش في راسك directement سبيطار؟ علاش جامع؟ علاش spécifique جامع؟ علاش؟ فاهم؟ علاش ما ترديش الناس يفرحوا يهضروا فيك الخير؟ جامع راك سيفيت امه، راك كما يقولوا راك سلكت امه في الجزائر. hôpital عباك شنو hôpital؟ تبني لي مسيد نقول لك ما نسحقش مسيد، تبني لي جامع ما نسحقش جامع، عندي جامع، ابني لي hôpital وين الناس في عرض يموت في دارهم والطابله والكراسه باش ناكلوا. انا يا جامع عندي جامع الله يبارك، راهي امه محمد قاعد تجي تصلي في اليدين، تبني لي الجامع. انا كنت ما قلت لك الجامع مصلي من برا تصلي جماعة، ماشي حنا بلادنا الشمس والسخانه نقدروا نصلوا نحطوا زربيه ونصلوا. بالك تلقى الناس تلقى واقيلا 20% رضاو بالجامع، تلقى بالك 80% ماشي راضيين. انا فرحت كي بناو monument كيما هذاك، قلت انايا بالك هذاك الجامع ما نحطوش غير الصلاة، قلت انا يتلاقاو فيه العلماء، يجوا فيه يجوا من العالم باسره، يجوا يتلاقاو في هذاك الجامع العلماء الكبار، يتناقشوا على الدين، نتعلموا حوايج واحد اخرين، تكون شغل جامعه كبيرة، شغل فهمت كيفاش؟ كاين محل الله justement هذاك هو le but اللي قلت انا، puisque بناو جامع بهذا الضخم ماشي للصلاة، الصلاة واحد يحط زربيه ويصلي مع اخوه، ورانا صلينا جماعة وربحنا الامام حسنات، ماشي مشكل في هذاك. Normal. قلنا بالك هذاك الجامع bon c'est un monument، c'est un lieu touristique aussi، ينجموا الناس يجوا شغل يجيب touristes مرحبا. Le plus important يتلاقاو فيه العلماء، يجوا الناس يعني من العالم باسره يتلاقاو تما. ما اسمع انا ليا فوديل ما نزوخش بالجامع، انا نقدر نزوخ نفتخر نديرو le plus grand hôpital en Afrique، pourquoi pas hôpital en Afrique. بكري كيما حنا نقولوا تاع avancer l'arrière، بكري l'hôpital مصطفى كان l'hôpital en Afrique و sophistiqué. بكري كان عندنا les années 70 كان عندنا le plus grand lycée sportif تاع مالا رشيد، عباك شغل انت شغل académie تاع دوك كاع les disciplines، handball volley football، يباتوا لتم ياكلوا لتم ويروحوا يدوهم في الباسيون train ويعاودوا يولوا. هادي les années 70. باب الزوار كانت l'une des plus grandes جامعات université Afrique. Oui. Avancer l'arrière، avancer l'arrière. ودرك عندنا جامع كبير الله يبارك ما شاء الله، عندنا une grande mosquée. انا عندي امين on est pas contre ال mosquée، حنا on est pas contre. انا عندي مشكل، انا عندي مشكل في الجامع، on est contre les idées هادوما. فهمتك مصطفى، انا فاهمك. On est pas contre حنا الجامع بيت الله ما شاء الله، حنا on est contre، حنا on est contre هاد les idées هادوما، كيما يقولوا les Anglais. تاخذ wrong decision wrong time. Non تاخذ monument touristique كما قال لك فضيل ومعهد اسلامي. لا مليح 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 في ال côté هذا، تاخذها في ال côté هذا كما قال لك فضيل. بصح كاين خصوص، ماشي خصوصيات، كاين كل حاجة بلاصتها، نديروا هذه. ما نجيش نطلع انا نصوتي ال quatrième، لازم كاين des priorités هكذا. اولويات، اولويات، فهمتك، فهمت. بارك الله. انا عندي مشكل مع الجماعه. كانت عندنا une belle vie في ليدين، اما خلاص ما راحت la belle vie هذيك، خلاص ولينا ما نشوفوش Alger، ولينا ما نشوفوش كاع la baie d'Alger. لا لا، تشوفها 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 فوديل. تاع la terrasse. القبة هذيك من الاخر ما راحت. اللي تكون تحت، اللي تكون من تحت، اللي تكون فوق، اللي شوف. راحت la vue شابه، كانت عندنا une vue شابه، راحت دوك هذيك الصومعه والقبه هذيك غطاونا كاع la baie d'Alger. واسمو الجامع امين، واسمو الجامع هذا؟ كي تشوفوا في الليل عنده une vue تشوفوا. au moins نقدروا نقولوا في حومتنا كاين le plus grand جامع de l'Afrique ولا de l'Afrique. l'un des plus grands. لا لا لا، تاع المروك، تاع المروك هو le plus grand. لا لا. لا، تاع اكثر، تاعنا تاعنا تاعنا. تاع المروك، تاع المروك، الله يهديك. كانت concurrence، شبيك بوتفليقه؟ بوتفليقه حب يفوتهم كاع. هاد exactement هاد الجامع تاع غناد على جال concurrence تبنى الجامع هذا. تسمى ماشي على جال monsieur Lavigerie اللي داروه. هو على بالك. على جال داروا على جال Lavigerie في وقت فرنسا. ايه، دوك واش نقول لك، تدخل 18 بزاف تغرق يا خلاص. تدخل 18 بزاف تتبحر، فاهم كيف؟ ما نقدروش نريبوه. عاصف صافي يقول لك. نقدر. صافي صافي، 10 وقف. ها واحد.